كنا أيضا في الإمارات، وكان مجموعة عراقيين كل واحد ببلد التقينا، هذا اللي بهولندا، هذا اللي بإسبانيا، هذا مثل ما قلنا تمزقنا والله وتوزعنا على البلدان. ففرصة حلوة ان التقينا بالإمارات. كلمني صديقنا مخرج وقال بانتظارك بيشوفوك، من ضمنهم فنانتنا الجميلة هند كامل الممثلة زوجة الفنان الكبير فيصل ياسري، ومجموعة أخرى. وهذا صحفي، هذا رياضي، يعني عراق صغير صار بالمقهى، وكل واحد يعرف فلان كيف أخباره وفلان كله. جلسة حميمة، فقريب عنا التكييف واحدة من الجميلات بردت، وأنا كنت جاي من مقابلة ولابس لي جاكيت، قالت لي ممكن معطفك جاكيتك؟ قلت لها طبعا. فرحت خليت له بعد عليه عطر، قلت حتى يليق بجميلة مثلك. صديقي الصحفي صباح ناهي قال هاي اللقطة عليها قصيدة، بس أنا بالنسبة لي مو كل شيء يصير قصيدة بالحياة. فمر ابتسمت وراح الموضوع. جلسنا جلسة مطولة وبعدين تبادلنا العناوين ورحنا. بالليل الموضوع ظل يلف عندي. طبعا أنا أضفت له خيال ما هو 100%. لما استعارت معطفي فورا تغير موقفي. حرق خارقة. لما استعارت معطفي فورا تغير موقفي. يا برد أينك من دمي، أنا شعلة لا تنطفي. فهي استعارت معطفي. الكل من حولي هتف برد رهيب وارتجف، وأنا عن الكل اختلف، في داخلي دفء خفي. فهي استعارت معطفي. يا معطفي ما أسعدك قربي وما أبعدك، حاولت أن لا أحسدك، يا ليتني أنا معطفي. ترى بالمناسبات عبد الله الصعب يضحك، وشفته ضحك اليوم. يعني ضحكه من قلبها. حاولت أن لا أحسدك يا ليتني أنا معطفي. قالت أعطرك أجنبي؟ بالله لا تستغربي، هو عطر قلب الطيب. قالت بكل تلطفي تبدو الحنون العاطفي. يا للهدوء العاصفي. فتغامزوا من حولنا، الحب أصبح معلنا. وسألت روحي هل أنا محبوبها أم معطفي؟ يمكن تمثل عليه. وتغامزوا من حولنا، الحب أصبح معلنا. وسألت روحي هل أنا محبوبها أم معطفي؟ أين الدليل لأحتفي؟ وهنا أتتنا الحافلة، فتنهدت هي قائلة شكرا وخذوا قبله، قد كان يوما معطفي. والكل صفق يشتفي لما عادت معطفي ومضت بغير توقف.